الشباب الفرويتي، هضر معانا يا أهل لبنان. واش عمو جدو مازالك حي ما ماتش؟ الذر تاع 2020 ولاو يحلوا فمهم، كنتو نتوما نهار كان البلاي دوبشان وكان طاغي. خلاص وقتك انت جدو، بكري صح كانوا يطبعوا فيك السيدي ويبقاو يدعيو باش تمشي لهم. هي هذيك هي البنه، الناس حنا كانت قادرنا باش تلعب بينا تروح تصلي زوج ركعات الصباح باش نمشيو لهم، نتوما دوكا كلش عبد الزيسي. ما تمسخرش بينا، دوكا راهو تطور كلش HD ال graphisme منا، دوكا انت مازالك تحكي لي على بكري. شريكي دوكا تتجنح ما تلحقش les jeux تاع بكري، حنا كان كاين GTA San Andreas PES 2006، الناس كتستبن كي تلعب بيها. خلينا عمو، على بالك بلي انا السيدي تاعي وحدي برك يسواك انت complet. يوم بعد شكون حيقدر يشريك يرحم بابا، حنا الشعب تاعنا زوالي يلعب حاجة قيسو قيس دراهم، واش دار حاجة غالية. يا ودي صدقني والله ما مزوا ولا كرهوا منك، قلت لك دوكا راه التطور كلش راهو بال sans fil، كاين بنادم مازالو يلعب بالمانيطه تاع الخيط. لا في هذه والله غير عنده الحق، مانيطه تاع الخيط خو والله غير قديم بزاف. دي بالله فمك انت زعما طايح حاجة خشينه علينا ولا كيف؟ بالك باللي تجتمعوا انت وياه باش تلحقوني برك في الاسم. I'm on a new level.